انا دلوقتي في حاجه عايزه اخد رايك فيها، عشان خاطر انت طبعا عارفه ان انا مطلقه وكده، وان انا اتجوزت وطلقت كذا مره. فدلوقتي جاي لي واحد متجوز قبل كده بس مش عايز يقول لاهله، واهلي واللي حواليا بيقولوا لي ايه خديه مش مشكله، ما بيتكلموا بقى بيقول لك بيقول لي خديه وعيشي معاه وعلى الوضع. عشان انت مطلقه؟ عشان انا مطلقه. جوزتي واتطلقتي كذا مرة. فهم بقى بيقول لي اقعدي ساكتة، ويعني ايه حاولي ان انت يعني ما تتجوزي خلاص، خليكي ايه متجوزة احسن، ايه بتفضلي تتطلقي كل شوية. فانت عارفة بقى طبعا، فانا مش عارفة اعمل ايه يعني. على فكرة يا جماعة عشان اعرفكم حاجة، لو سمحت، الست اللي بتتجوز وبتتطلق بتبقى حرة. عارفين يعني ايه حرة؟ بتتجوز وبتتطلق، يعني ما فيهاش عيب. على فكرة انا بتجوز بالحلال وبطلق بالحلال، يعني عادي. فاهمين القصه ايه؟ انا مش بعمل حاجه غلط، يعني انا مش يعني في حريم، بقول لكم يعني في حريم ممكن تمشي وتعمل وبتاع وتصاحب ده وترافق ده وتعمل ده، ما بيتكلموش عليها ليه؟ مش انا بيتكلموا على المطلقه دي بالذات. يا جماعه دي اتجوزت واتطلقت ما فيهاش عيب، انا اتجوزت واتطلقت عادي. يا اتجوز 20 مرة ما حدش ليه عندي حاجة. كده بقى لما بتتجوزي ال 20 مرة هو بيبقى العيب، كله بيقول لك ما اصل العيب مش في ال 20 مرة، اكيد في عيب فيك انت. غلط والله غلط. هما ليه يا جماعة بيجيبوا كل حاجة على الست والراجل ملاك؟ ليه كل حاجة يقولوا للراجل ملاك نازل من السماء والعيب تبقى في الست؟ لا ده اكيد هي فيها العيب ده عشان هي اتطلقت، عشان مثلا اتطلقت كذا مرة، طلقت مثلا عشان مرتين. عادي عادي على فكرة، بيبقى في مشاكل هما مش متفاهمين مع بعض بيضطروا ان هما يتطلقوا. مثلا انت زي ما انت قلت لي كده، اللي متقدم لك اللي متجوز ده ومتجوز هو مش عايز يقول للراجل، لا وانا خايفه ان انا اتجوز واتطلق يروح يرجع يقولوا ايه اتطلق برضه نفس الكلمه، اتجوزت وطلق. اهلك غلطانين في حاجه، هقول لك ليه. ان هما مصممين على اللي متجوز. لا انتوا يا جماعه ما ممكن يكون مراته هي مظلومه، محدش هيطلع نفسه ملاك ويجي يقول لك ايه مثلا انا مراتي هيجي يقول لك، هيقول لك انا مراتي ملاك؟ لا، هيقول لك مثلا انا مراتي فيها العبر كلها عشان يتجوزك. مش هيجي يقول لك مثلا انا مراتي دي ملاك نازله من السما، لا لازم يقول لك مراتي فيها وفيها وفيها، ومش نضيفه وما بتستحمش ومنتنه وما بتنوقش وما بتنضفش وما بتعملش، وهيقول لك حاجات كتير قوي. اسكتي سالي لنا عشان انا عندي عيله كده من الرجاله.